شو بيشتروا هالولاد ما بعرف، بس والله شي طيب. ماما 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 ماما، هابي عيد ميلاد نهاية رأس السنة ماما. ايه عطية من قلبك، هل من مزيد؟ والله مو حابة تتحشيشي لسه بهالمعايدة؟ نو ماما نو، هابي عيد ميلاد نهاية رأس السنة فقط لا غير. رح اجيها بالرواق، رح حاول اني اجيها بالرواق. يا قلبي، يا اما بيقولوا هابي نيو يير، يا اما نهاية العام، يا اما رأس السنة، اما عيد ميلاد بينقال للشي اللي بيخلق مو للشي اللي بيخلص. على شو توحمت ما بعرف وقت بسيطة، فهمتي؟ ايوه، يعني بختار وحدة من هدول لل2017، واما عيد ميلاد سعيد بقولها لل2018 لانه خلقانة من جديد. ايوه مزبوط، وبنعمل مغلي، وبس يطلع لأول سن بنعمل سنينية باللبناني. يول انا كثير بحب الملبس على السنونية ماما. روحي من وشي احسن ما خلي بتمك ولا سنها. روحتي لي بهجة اللحظة. بهجة شو؟ قصدي كنت مبسوطة وعم أعيش اللحظة، سميتي لي بدني. عيدي شو صار ببدنك؟ لأنه كش بدني والله. خلص مرقية هلأ، ما ضروري نغلط ببعضنا أكتر. ما تتحولي هلأ وتصيري مقدم رؤوف في الولادة من الخارصة. خلص ما بدك تعرفي ليش أنا فرحانة. تفضلي دورة السعيدة، خبريني لشوف. اليوم بلشت الإجازة. بعرف مالك منتبهة على علامات الحزن والأسى على ملامحي الداخلية والخارجية؟ امبلا، بس بدك تتقبلي الواقع. يا بتوقفي حكم ومواعظ، يا اما قسما عظما اليوم رح يكتبوا بالاخبار عن طفل واقع مكبوب. خلص المهم انا يا ستي من اللي انتي قررت اعمل جدول لتمضية ال15 يوما. قصدك ال15؟ ايه دعستي في قلبه. بدي ادعس في قلبك، حسني الفاظك عم تحكي مع عمك. حسني ولا ابو عنتر ولا غوار؟ يوغ اسفة بس ما عندك حس فكاهة منوب انتي. خلصيني، شو هو المخطط؟ لا قررت روح شهر عسل. عيدي شو قلتي؟ لا قررت روح شهر عسل. شهر شو؟ لا قررت روح شهر عسل. لا يا ربي لا، شلون هيك؟ أنا شو عاملة لحتى ينزل علي هاد البلاء؟ الاعتراض على حكمتك يا رب. وشو بدك تعملي بشهر العسل؟ مثل ما كل اللي بيروحوا بيعملوا. ليش انتي بتعرفي شو بيعملوا؟ طبعا، وبدي اعمل مثلهم واختبر تجارب جديدة بحياتي. ياخدوكي على حقل تجارب لدواء الهبل والاختلال العقلي. ماما قالك شو بيعملوا؟ اوعى تفتحي تمك بحرف. اصلا انت من وين بتعرفي بهالشغلات؟ من التلفزيون، من الانترنت، واحاديث مع رفقاتي. بتتحدثوا عن مواضيع شهر العسل انت ورفقاتك؟ اخ يا قلبي اخ. وعن شو بتتحدثوا كمان؟ ماما لو سمحتي ارجوكي لا تتدخلي بحياتي الشخصية. بعدين ما سألتيني لوين بدي روح على اي بلد. ايه صحيح، ابن بطوطة على اي بلد؟ هلا شوفي، هو صراحة ما بتفرق معي، بس يعني يفضل انه تكون جزيرة هادئة رومانسية فيها بحر وشمس ورواق. يعني شمس وبحر وهدوء ورواق، ماشي. رومانسية. ليش بيزبط شهر العسل بدون رومانسية ماما؟ ما بيزبط طبعا. شغلت مساحات السيارة، الله ربي. والله وانتي ومين ناوية تروحي هالرحلة؟ صراحة مخططة اروح انا ورفيقي ادهم بالصف. رفيق مين؟ رفيقي بالصف. ولك بس تفح على اهلهم اللي ما ربوه، شاطر يضحك على بنات الناس. ماما شو يعني يضحك؟ اصلا انا اللي اقنعته، وبعدين هذا حلالنا. طب وقفي عندك جمدي بأرضك ولا حركة. شو فوت كلمة حلال على الموضوع؟ ماما قصدي انه الاجازة حلال على قلبنا، حقنا الشرعي، ما حدا بيقدر يمنعنا من الاجازة. قلتيلي الشرعي. وين قررتوا بالله على اي بلد؟ جزر المدليف. قصدك المالديف اول شي. الجزيرة ما غيرها؟ لانه طقسها حلو وخرج شهر العسل. وشو بدكم تعملوا هنيك؟ ناكل عسل. تاكلي سم الهاري ان شاء الله، خرسي وسدي بوزك قليلة ادب. بس انا بحب العسل ماما، مع الكوكتيل وفوقه كريمه وموز وشوكولاته. قصدك العسل ما غيره تبع النحل،
المدبق اللي بالمرطبة؟ ليش في غيره عسل ماما؟ لا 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 ما في غيره. ليش اصلا في شي غيره عسل؟ طيب وليش اخترتوا هاي الجزيرة بالتحديد بقى؟ كرمال نسبح ونعمل قصور على الرمال ونجمع الصدف ونقعد بالمطاعم وناكل بيتزا وبطاطا ولاتشب. بس هيك؟ ايه بس هيك. ليش اصلا فينا نعمل شي تاني؟ لا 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 لا, لا ما بينعمل اكتر من هيك. الله يا عامل اللي كان السبب. قومي من وشي هلا، بدني انهز ومكهربة. لساتك هون انتي؟ قلت لك قومي من وشي. بعدين ليش فاتحه الكتاب من اول يوم بالاجازه؟ مو من عوايدك. لا ماما ما بدي ادرس، بدي اعمل ازالة شعر بالليزر. شو بدك تعملي؟ لك انت من وين عم تجيبي هالاحاديث؟ لك يا ربي زيلني من هالبيت وريحني، ولك انت فهمانه شو عم بتقولي؟ طبعا بس ما عم ينشال شي، جربت كل شي وما مشي الحال. شو جربتي؟ مين وين وكيف شلون مين اخذك وليك انطقي احكي. ماما هذا دفتر الشعر وهذا ضوء الليزر، صار لي ساعة حاطة ضوء الليزر على الصفحة وما انمحى شي. شلون بيقولوا انه الليزر يزيل الشعر؟ كذابين. من اول لحظات الاجازه وهيك صار. شلون بدها تمضى كلها ما بعرف. يا رب استر علينا يا رب، يا رب هون علينا يا رب، يا رب خدني لعندك يا رب. ماما ساوي لك تنفس اصطناعي؟ وبتفهمي بالتنفس الاصطناعي كمان؟